هنتكلم النهارده على التشارت اوف اكاونت او شجره الحسابات. لازم تعرف ان في حاجه اسمها شجره حسابات، وده كل الشركات بتشتغل عليها. the number and the type of accounts. الرقم ونوع الاكونت differ for each company. يبقى شجره الحسابات ممكن هنا انت مسجل الكاش 101، في شركه تانية تقول لك 100100001، يبقى ده كله اسمه كاش بالنسبه لها. شركه ثالثه تقول لك 2 3 5 6 مش عارف ايه واحد، ده اسمه كاش بالنسبه له. فكل شركه بترقمها بمزاجها، بس طبعا يعني ايه، في حاجات متشابهه كتير ما بين الشركات. The number of accounts depends on the amount of detail management desires. يعني الشركه عايزه تفاصيل اكتر، فبتقوم مديالك ايه، رقم حساب طويل شويه. يعني انا عايز اكتب عندي 5 خزن مثلا، فانا عندي كاش اون هاند رقم واحد، وكاش اون هاند رقم اثنين، وكاش اون هاند رقم ثلاثه، فانا لازم اطول بقى ايه الكود. ما ينفعش يبقى 101 102 103 كاش، لا، لكن ممكن اقول 10101 كاش، ده يعتبر كاش اون هاند مش عارف خزنه رقم واحد. 10102 كاش رقم اثنين، 10103، يبقى انا كده خدت الواحد 101 كلها كاش، بس قسمتها بقى جوه. فده على حسب ما الاداره بتتراءى وتشوف هي عايزه تفاصيل قد ايه في الحسابات. most companies have chart of accounts. كل الشركات، مش most، ده كل الشركات لازم يبقى عندها شجره حسابات. this chart list of the account and the account number. بيبقى فيها اسم الحساب ورقم الحساب. identify their location in the ledger. بيحدد مكانه فين في الليدجر بتاعنا والكلام ده. فعندك هنا مثلا الاسيتس كلها هتلاقيها بتبتدي بواحد، دايما كده لازم تلاقيها مبتديه بواحد. اللايبيلتي هتلاقيها بتبتدي باتنين اهو، لازم تبتدي باتنين. الاونرز ايكوتي 3، الريفينيو 4، الاكسبنس 6 و7 واخده 6 و7. فكل رقم و9 كمان، 6 و7 و8 و9 هتلاقي ده كله اكسبنس. فبالتالي كل شركه بتحدد الارقام بتاعتها، بس لازم هتلاقيهم ايه، في توحيد في اول رقم. على الاقل اول رقم لازم يبقى فيه موحد. عشان كده لما تيجي انت تقرا الشركه في الميزان المراجعه او الترايل بالانس، هتعرف ان الحاجات دي بتاثر جامد في قرايتك للشركه. ايه الرقم واحد ده بقى اصل، انت عرفت ان هو الحساب ده اصل، رقم اتنين ده حساب لايبيلتي، رقم ثلاثة ده اونرز ايكوتي، وهكذا.